مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم بلغنا في تقلده المعالي. ففي قسم الدراسات التقينا ومن علم الشريعة كم سقينا، نهلنا منه حتى لاح فينا ضياء الحلم من بعد النضال. مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم بلغنا في تقلده المعالي. ففي قسم الدراسات التقينا ومن علم الشريعة كم سقينا، نهلنا منه حتى لاح فينا ضياء الحلم من بعد النضال. فهذا صرح نورة كم حوانا بظل العلم حبا واحتضانا، ونحن اليوم نشكره امتنانا، فشكرا أيها الصرح المثالي. هذا صرح نورة كم حوانا بظل العلم حبا واحتضانا، اليوم نشكره امتنانا، فشكرا أيها الصرح المثالي. سهرنا نطلب الآمال جدا فلم يكن المنى عذبا وشهدا، ولكننا قطفنا الصبر وردا، فضل الله فينا في توالي. خرجنا بحمد الله ربي وجاوزنا بعونه كل دربي، وحققنا النجاح بكل حب وأسعدنا الأحبة والأهالي. مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم بلغنا في تقلده المعالي. ففي قسم الدراسات التقينا ومن علم الشريعة كم سقينا، نهلنا منه حتى لاح فينا ضياء الحلم من بعد النضال. مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم بلغنا في تقلده المعالي. ففي قسم الدراسات التقينا ومن علم الشريعة كم سقينا، نهلنا منه حتى لاح فينا ضياء الحلم من بعد النضال. مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم بلغنا في تقلده المعالي. ففي قسم الدراسات التقينا ومن علم الشريعة كم سقينا، نهلنا منه حتى لاح فينا ضياء الحلم من بعد النضال. مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم بلغنا في تقلده المعالي. ففي قسم الدراسات التقينا ومن علم الشريعة كم سقينا، نهلنا منه حتى لاح فينا ضياء الحلم من بعد النضال. فهذا صرح نورة كم حوانا بظل العلم حبا واحتضانا، ونحن اليوم نشكره امتنانا،
فشكرا أيها الصرح المثالي. هذا صرح نورة كم حوانا بظل العلم حبا واحتضانا، اليوم نشكره امتنانا فشكرا أيها الصرح المثالي. سرنا نطلب الآمال جدا فلم يكن المنى عذبا وشهدا، ولكننا قطفنا الصبر وردا، فضل الله فينا في توالي.